السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. شرح اليوم على هذا التصميم راح يكون ببرنامج فيديو ستار. شوف، تضغط عليه، تضغط على هذا الزائد، تختار هذا الاطار، هاي المعدل الاطار، وتختار هذا الاطار مال الفيديو والدقة بكيفك. تحرير فيديو، تروح على الفيديوهات مالتك، تضيف هذا المقطع، ناخذ من عنده بس الصوت. راح اضيف لكم في التليجرام، رابط التليجرام تلقونه بالوصف او اول تعليق مثبت. شو تسوي؟ تضغط على جديد، استيراد صورة، على صورك، وتضيف اي صورة تعجبك. انا راح اضيف هاي الصورة، هم راح اضيفها لكم بالتليجرام. تضغط على جديد، من تحت الطبقات على رقم 1، تضيف الصورة على الاكواد مالتك، على استيراد، على الاكواد مالتك، هذا الكود اضيفه او اخذ screenshot، دوس نعم، دوس حسنا. شوف، هاي هو راح يقول لك رقم 1 طبقة صورة، الثانية فارقة، الثالثة نص، الرابعة، الخامسة صورة، السادسة صورة، السابعة نص، والثامنة نص. دوس حسنا. اول واحد صورة، احنا ضايفين صورة. ثالث واحد تكتب النص، اي عبارة تعجبك اكتبها هنا. تدوس تم. هذا الخط المستخدم طبعا تكتب بالجوجل يطلع لك وتحمله وتضيفه. دوس تم. تروح على رقم 5، استبدال المحتوى، تضيف على الصور هاي اللي هنا، على الصور مالتك تضيف هذا الملحق، راح اضيف لكم صندوق الوصف. تدوس تم. على رقم 6، استبدال المحتوى، على الصور تضيف هذا الملحق نفسه، تدوس تم. على رقم 7، هنا راح اضيف التاريخ، اي تاريخ يعجبك، انا راح اكتب هذا التاريخ، تاريخ طبعا هذا اليوم اللي جاي اصمم بيه. دوس تم. على رقم 8، عدل النص، تضيف ال user مالتك، هذا ال user مال الانستا مالتي، اذا احد يريد يتابعني او يراسلني على تصميم معين. دوس تم. دوس انشاء. انا دوس تم. على جديد، متاع الطبقات، على رقم 1، على آخر فيديو، على الأكواد، استيراد، أضيف هذا الكود، راح أضيفه بالصندوق الوصف أو أول تعليق، أو أخذ منه screenshot صورة لهذا الكود. دوس نعم، دوس حسنا، ودوس إنشاء، دوس تم. على جديد، إضافة مؤثر، تضغط على هذا الزائد، شوف لك تأثير حلو. تضغط على هذا البحث، تضيف هذا التأثير اللي هنا اسمه الضباب الحلقي، الضباب الحلقي، تنزله بالبداية، تضغط على هذا السهم، تدوس على إضافة مؤثر وترفع بهذا الموشور شوية. هسه شو تسوي؟ تضغط من هنا على هذا الاكس، تضغط على هذا السهم وتحفظه بالاستوديو مالتك. حفظ الفيديو. هسه شو تسوي؟ تضغط هنا على هذا الزائد، تغير الاطار الى هذا مال الاستديو، تحرير فيديو، تضيف المقطع استونا سويناه، وتسوي هاي الخلفية خضرة من هنا، تختار اللون الاخضر، وهاي من هنا على هذا السهم ترفع لي فوق. او بس دوس انشاء فيديو. هسه من هناك نسوي. شو نسوي هسه؟ جديد متاع الطبقات، على رقم 1 تضيف المقطع الأول، على رقم 2 على هذا الزائد تضيف هذا المقطع سويناه، استونا حفظناه، ترفع عليه فوق. دوس استيراد. اضغاط قناع، تضغط راح تطلع لك هنا بالشكل. انت تروح على هاي اللون، تضغط على هاي الخضرة وتحرك الشاشة هنا على هاي اللون الأخضر، راح يروح الأخضر، تدوس تم. هذا مال الأول همين نسويه، تدوس تم. هسه تروح على رقم 3، شوف هنا على رقم 3، دوس على هذا الزايد على الفيديو استونا اللي حفظناه. شو تسوي؟ تنزله لي جوا. تدوس استيراد، الشاشة خضراء المفروض تكون. إضافة قناع هم راح تدوس، هو قبل اعدادات راح ترجع لك، تدوس تم. على رقم 4 تدوس على هذا الزائد همين وتضيف الفيديو آخر مرة، شاشة خضراء وتدوس استيراد. إضافة قناع على اللون وتدوس تم. تعديل الإطارات الرئيسية على اختيارات هنا إظهار جميع الطبقات، هذا شوية كبره. وتدوس إلى الخلف. شو تسوي هسه؟ دوس إنشاء، دوس تم. على جديد متعدد الطبقات، على رقم 1 أضيف آخر فيديو، تروح على هذا اللون وتكتب هنا ضبابية، هاي هي. شو تسوي؟ تدوس على هذا البحث تكتب ضبابية وهاي راح تطلع. هنا تضغط عليها ضغطة واحدة وتزيد هاي شوية لفوق. تضغط على رقم 2 على هذا الزائد وتضيف الفيديو مالتك الأصلي اللي حفظناه وتدوس استيراد. إضافة قناع وهاي توخر الخلفية الخضراء، دوس تم. تضغط عليها هم على رقم 2، هي تضغط، تروح على البحث هنا تكتب نار كونية، بس انت ما تختار نار كونية، اذا تريد تختارها بكيفك او تختار هاي. انا راح اختار هاي، اسمها مخطط غامض. تضغط على هذا السهم، سوي لون ابيض من هنا وزيت هاي شوية. وتدوس انشاء. قبل لا تدوس انشاء تروح على رقم 3 على هذا الزائد على الفيديوهات مالتك وتضيف هاي الكرومة، تدوس استيراد. تضغط على هذا البحث، تكتب هنا مزيجة لخلفية هاي ثاني وحدة وتدوس انشاء. وتدوس هنا تم. على جديد، اضافة مؤثر، على هذا الزائد، تكتب هنا بالبحث وميض. تضغط على هذا السهم، زيد هذا المؤشر شوية او تنصي شوية. على جديد، وراح تروح على تحويل وتضيف الكود اللي يعجبك او التأثير اللي يعجبك. انا راح اضيف هذا التأثير، وانت اذا عندك فلتر احسن ما عنده ضيفه. هذا الفلتر، دوس نعم. دوس انشاء. هاي النتيجة مال الشغل. تدوس تم، تطلع من هنا على هذا السهم وتحفظه بالاستديو مثل عشان ما حفظناه. حفظ في الفيديو، راح ينحفظ عندك. الى هنا شباب انتهى الشرح مالتنا، في امان الله.